ومين فينا ما بيحبش المحشي وطعامة المحشي وجمال المحشي؟ ويا سلام بقى لو معاه صدور كده من الفراخ، يعني بصوا حاجة كده خطيرة. المحشي كده اخد منها طعم غير عادي، رهيب رهيب، يعني مفيش كلام. ما تيجي كده نشوف الطريقة، ولايك لو عجبك الفيديو، وكمان اشتراك وتفعيل الجرس علشان تنوريني وتشرفيني. معاكي اول حاجة كده يا ست الكل نص كيلو من الصدور البانيه. تمام، غسلاهم كده كويس جدا وعاملاهم في محلول النقع وسايباهم لغاية كده ما يبقوا معايا زي الفل. بعد كده هاخدهم واغسلهم كويس جدا تحت المية، وبعد كده هصفيهم حلو جدا جدا علشان هتبله بالتتبيلة دي، وهكتب لكم التوابل اللي هنسيب فيها الصدور البانيه. اول حاجة معايا توم بودرة وبصل بودرة وواحد من المكعب مرقة الدجاج، وكمان معايا فلفل اسود وبابريكا. تمام، معلقة كده صغيرة، واتبل الحاجات دي كده بالصدور، ومعاها كمان معلقة كبيرة كده من الزيت، وهدي الصدور الفراخ دي تقليبة حلوة كده في بعض. وبعد كده هسيبهم بقى على جنب براحتهم خالص. وطبعا كل ما بيقعدوا في التتبيلة القمر دي كل ما بيدوكي نتيجة حلوة وطعم اقوى واحلى. جبت الكبة وحطيت فيها كام بصلة حلوة كده. بعد كده هفرمهم، هاخد نصهم والنص التاني هقولكوا هنعمل بيه ايه الوقت. اول حاجة كده شايفين الفرم ناعم معايا شوية. حل على النار وشوية كده من الزيت، واخد نص كمية البصل اللي فرمناها الجميلة دي. هديهم بقى تشويحة حلوة كده لغاية ما يتبلوا معايا. مش عايزين ان هم يغمقوا علشان ما يبقاش طعمهم ممرر، فاهمين قصدي؟ وسبت الكمية دي كده زي ما انتوا شفتوا من البصل المفروم. هديلها برضو تقليبة زي ما انتوا شايفين، وبعد كده بحب قوي اشوح التوابل هنا علشان تديني طعم اقوى، والتست بتاعها يبقى خطير كده وحلو معايا في الاخر. معايا اول حاجة فلفل اسود وكمون وكزبرة وتوم بودرة وبصل بودرة وبابريكا. تمام، البهارات دي هتدي برضو طعم حلو قوي قوي للتسبيكة بتاعتنا. ومعايا هنا الطماطم غسلاها وقطعتها بالشكل ده، وحطيت معاها حتتين كده حلوين من البنجر علشان يدونا لون حلو بدل الصلصة، وكمان يدونا فايدة كده حلوة. وبس عصرت كمان شوية طماطم عليهم علشان التسبيكة تبقى معايا حلوة كده ولونها يبقى خطير وتبقى مظبوطة معايا في المحشي. بعد كده حطيت شوية من السكر، هتدي غلوتين، وبعد كده هضيف لها الملح. جبت حل على النار وشوية من الزيت، وبعد كده جبت مكعبين من المرقة، بدأت ان انا افرمهم بالشكل ده واديهم تشويحة حلوة علشان المواد الحافظة تطلع معايا ويتحمص برضو معايا المرقة معايا، يعني فاهمين؟ تتحمص كده وتديني بقى الريحة بتاعتها القوية الحلوة دي، وتبقى بصوا كده يعني مية مية. هنزل بشوية كده من المية وهدوبهم، وطبعا بقى ده كده علشان اسقي بيها المحشي بعد كده. وكان عندي شوية من الشوربة حطاهم في الفريزر. اخدت كده كانت يعني شايفين كانت لسه ما فكتش، اخدتها كده ونزلتها بقى علشان تدوب معايا كده، وعبال ما تسخن يعني والكلام ده كون حشيت بقى اللي عملت المحشي وخلصت الكرنب وكل الكلام القمر ده، وحطيت الملح في التسبيكة زي ما شفتوا. تعالوا بقى بعد كده نشوف النص الباقي من البصل هنعمل بيه ايه. طبعا هنحط برضو توابل، ما تقلقوش خالص، التوابل دي مش كتير ولا حاجة، احنا بس بنطعم الحاجة علشان طعمها تبقى باينة في الاخر، فاهمين؟ مش بنحط توابل كده وخلاص. حطيت بقى التوابل اللي هكتبها لكم برضو معايا توم بودرة وبصل بودرة وفلفل اسود وكمون وكزبرة. خدوا بالكم الطريقة دي بجد بجد بتدي يعني كل حاجة كده بتبقى متطعمة معاكي وطعمها بيبقى خطير بجد. غسلت الرز معايا هنا كويس جدا، وبعد كده يا بنات ضفته بقى للتسبيكة، ونزلت عليه اخر حاجة كده بخضرة المحشي. تمام، دي كده بتبقى يعني عندي متفرزة في الفريزر. اخدت كده بولة حلوة كده علشان ده بصوا اساس برضو الطعم والكلام القمر ده. واخدت بقية البصل بالتوابل، نزلت على التسبيكة بقى والرز وخضرة المحشي، واديت لهم تقليبة حلوة جدا جدا، وبقت معايا بالشكل الجميل ده.
بصوا خطيرة من قبل ما اعمل اي حاجة. وده هنا الكرنباية دي كنت عاملاها قبلها بيوم ومجهزاها، وكنت عملت معاكم قبل كده السلق بتاعتها. هي سهلة خالص، بحطها زي ما هي كده في المية، بس بشيل الجزء اللي بيبقى الراس بتاعتها بغويط شوية، وباخدها مع المية المغلية وشوية السكر وكمان شوية. يعني بصوا، يعني بتبقى لها كده طريقة حلوة برضو، بتخلصني بسرعة بسرعة. معلقة صغيرة كده من الزعفران، وتفرجي بقى يا ستي على الريحة الحلوة. وبتدي برضو ايه يعني فوايده، برضو فوايد الكمون وكده. وبحط برضو شوية كده حلوين من الكمون. وبس طلعي بقى ورقة ورقة كده بعد ما تتسلق معاكي، وبس كده على صينية جنبك، وبس تبقى جاهزة كده ومعاكي 100 تمام. بس يعني بعد كده بقى جبت المحشي زي ما شفتوا. طبعا كانت الكرنبايه جاهزة معايا، فخلصت كده الحمد لله سريع سريع. وكان عندي فلفلايتين حلوين كده غسلتهم برضو، وعملتهم حشيتهم وكده. بعد كده بنات اخدت الصدور الفراخ بقى، شوحتها بقى ايه مع معلقه كده من السمنه، او معلقه كمان من الزبده زي ما انت عايزه، بس لو زبده هتحطي شويه من الزيت عشان ما تتحرقش معاكي. بس واديت لهم بقى تشويحتين كده حلوين لغايه ما ياخدوا كده يعني لون حلو كده. شايفين؟ ايوه هو ده بقى اللون كده الخطير. وبصوا الطعم بقى، يعني كل الصوص ده فاكركم ان احنا هنسيبه اللي كان في الطاسه او في الحله؟ لا، ده هناخده دلوقتي ونطعم بيه الدنيا دي كلها. انتوا متخيلين الطعم في الاخر عامل ازاي؟ كارثي. شويه زيت في الحله اللي كنا عاملين فيها التسبيكه، مع بطاطسايه كده قشرتها وقطعتها طرنشات بالشكل ده. شايفين بقى؟ ده الصوص بقى اللي نزل من الايه الصدور الفراخ واحنا بنشوحها، مليان بقى التوابل وطعم كمان الصدور. بصوا ما اقولكوش، اخدته بالشكل ده كده، وبدأت الصدور حطيتها فوق البطاطس، وياني بقى على الجمال والروقان يعني ضرب نار بجد، حاجة كده فخر من الاخر. بس جبت بقى خلاص كده، جبت المحشي. بعد بقى ايه ما لفيته بقى. شايفين بقى اللف؟ شايفين القمر من قبل ما يتعمل؟ يعني ايه الجمال دوت وايه الحلاوة دي كلها؟ اللهم بارك، اللهم زدها نعمة واحفظها من الزوال. ربنا كده يديمها علينا النعمة، اللهم امين. خلاص كده تمام. حطيت بقى الكام فلفلايه القمر المحشيين دولت على المحشي وجمال المحشي. وكمان كانت خلاص كده معايا الشوربه دابت معايا كده، علشان زي ما اتفقنا كنت مطلعاها من الفريزر وسخنه كده. نزلت على المحشي ويا سلام بقى، ما اقولكوش على الريحه وجمال ريحه المحشي. سمنه بقى حلوه كده، معلقه سمنه مع شويه زيت. على فكرة كل دي كميات بسيطة، يعني ما تكتريش، فاهمين؟ عشان ما حدش يدخل في التعليقات يقول لي كمية الزيت كتيرة. لا، احنا يعني ايه في المعقول. بس كده شوية كده. وبحب قوي قوي الخطوة دي، بتديها طعم برضو، ان اعمل اقدح على المحشي بالطريقة دي كده. شوية زيت كده ومعلقة سمنة، اديها كده على المحشي في الاخر بعد ما يستوي. غطي يتكمر كده في بعضه بكل اللي فيه ده، ودوقي احلى محشي. يعني كل التريكات قلتها. بصوا خطير خطير خطير. شفتوا البطاطس بقت في الاخر الحله عامله ازاي؟ دي تتحط كده في طبق صغنون كده وتاكليها وانتي بتعملي الاكل بقى، بتظبطيه بالشكل ده كده. تمام، رهيب رهيب. وده كده كان محشي ورق عنب. كانت حماتي بعتهولي، ربنا يبارك فيها يا رب ويديها الصحة والعافية. وسخنته كده وحطيته بقى جنب الكارثية المحشي اللي هو ايه الكرنب، وكمان الفلافلة خطيرة يا بنات. والصباع طالع كده مظبوط، واللهم لك الحمد ولك الشكر. قلبت الصينية الحلة، قلبت الحلة زي ما شفتوا كده. وكان معايا كده بصوا الصدور كمان بتدوب دوبان خطيرة، ومعايا الفلافلة مسكرة كده وحلوة، مش عارفة يعني اللهم لك الحمد ولك الشكر.
بس فطلع ده التركات اللي عملتها. ان شاء الله لما تعمليها وتجربيها هتعجبك جدا جدا. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد، وما تنسيش حبيبة قلبي لايك للفيديو لاختك كده لو عجبك، والاشتراك كمان علشان تنوريني وتشرفيني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.